السلام عليكم ورحمة الله. معكم محمد خليل من قناة بيكام انجينير. آخر مرة كنا شفنا لا كوريكسيون ديال داك ليكزارسيس، يعني ماشي اكزارسيس، المهم واحد شوية د البراتيك، يعني مازال تشوفوا دي زيكزارسيس لي معقولين. يعني بقينا هنايا. نكبر شوية ليكرون. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لي زوبيراتور. Les opérateurs dépendent du type de l'opération. Ils peuvent être يعني على حسب لوبيراسيون بغيتي واش بليس ولا مواه. المهم هادو لي زوبيراتور اريتميتيك كنا شفنا منهم في ليكزارسيس بليس والمواه في لا ميثود الثانيه ديال لي شونج. عندنا البليس كلشي كيعرفو، المواه كلشي كيعرفو، الضرب كنرمزوا له بهاد النجمه، هذا هو لا ملتيبليكاسيون. لا ديفيزيون قسمه بسلاش. موديلو هذا ربما جديد عليكم بالنسبه للناس اللي ما عمرهم عرفوا لا بروغراماسيون. هذا الموديلو جديد كيعني لو غيست ديال لا ديفيزيون كتسمى موديلو. وهاد اللعيبه العوينه ضاحكه كتسمى لا بويسونس، يعني هذاك الاس. نشرحوا هادشي منطقيا. عندنا مثلا 5 بلس 3 اوتوماتيكمون تساوي لنا 8. باردون كبر شويه كتابه باش يبان باش يبان مزيان هادشي. 5 ناقص 3 كتساوي لنا 2. هادو كاملين دي زوبيراسيون، يعني داكشي عادي، ما درنا شي حاجه. 5 فوا قلنا الضرب هو هذا عندنا كتساوي لنا 15. 5 نديرو 6 sur 2 تتساوي لنا 3. دابا ندوزو للموديلو 6 مثلا موديلو 2. قلنا لو غيست ديال القسمه، يعني 6 مقسوم على 2، يعني لو غيست ديال ما يبقاش لنا في الاخر، يبقى لنا 0. 6 تقسم على 2 غتعطينا 3. 3 في 2 هي 6. 6 ناقص 6 هي 0. انا غنشرح لكم بواحد الطريقه سهله كما فهمتوا انا. الطريقه ما عمرنا قرانا شي بروف ولا هادي، يعني انا فهمتو هكا. كنجيو كنديرو 6 ناقص 2 كتبقى لنا 4، ناقص 2 وحده اخرى كتبقى لنا 2، ناقص 2 وحده اخرى كتبقى لنا 0. يعني هذه هي باش كنفهم. هاد 6 ديما حيد منها 2 حتى الاخر، يعني حتى ما كيولي العدد اللي يبقى لك هنايا صغر من هذاك هو لو غيست. غنديرو كا اخرى فين تيبقى لو غيست باش تبان. مثلا 7 موديلو 2، نفس الديكور. 7 ناقص 2 كتبقى لنا 5 ناقص 2 كتبقى لينا 3 ناقص 2 كتبقى لينا 1. هاد الواحد ما يمكنش نقصو منه 2 لانه صغر من 2. يعني هذا هو الغيست، هذا هي الريزلطه ديال هذا الموديلو. 7 موديلو 2 كيعطينا 1، 6 موديلو 2 كيعطينا 0، 15 موديلو 4 غادي يعطينا 3. المهم مازال ان شاء الله ملي تعودوا على هذا الموديل يولي يبان لكم داكشي من البعيد. يعني انا 15 موديلو 4 راه باينه تبقى ليا 3، لان 15 مقسومه على 4 غتعطينا 3. 3 في 4 هي 12. 15 ناقص 12 هي 3، يعني 3 صغر من 4. 3 ما يمكنش لنا نقسموها على 4 ولا نقسمو من 4، يعني غيبقى لنا الموديلو هو 4. بالنسبه لا بويسونس الاس مثلا 2 اس 3 هي 8، يعني باين. وهاد لي زوبيراتور اريتميتيك اولا يعني العمليه، داكشي اللي كنديرو على العمليات الحسابيه، كاين عندهم واحد لا بريوريتي حنا نشوفوها من بعد. ندوزو بعدا لي زوطر اوبيراتور. عندنا لي زوبيراتور اريتميتيك ديجا شفناهم، دي زوبيراتور لوجيك نو او اكزور، يعني هادو كيتسموا لوجيك. دي زوبيراتور ريلاسيونيل هما هادي ايغال هادي، هاد اللعيبه ايغال هاد اللعيبه، هادي كبر من هادي، هادي اصغر من هادي، اكبر من او تساوي، اصغر من او تساوي. هادو هما لي زوبيراتور ريلاسيونيل، يعني عندهم علاقه نسبيه، يعني هادي اون ريلاسيون بهادي، هاد لا بارتي اون ريلاسيون بهاد لا بارتي، داكشي علاش كتسمى ريلاسيونيل. دي زوبيراتور سور لي شين عندنا لا كونكاتيناسيون
اللي هي ديك الاي اولا الامبرساند، هذيك الاند اللي كنديرو هاد اللعيبه. هذه الدور ديالها مثلا عندي مثلا عندي بحال هكا، عندي محمد وعندي محمد مثلا كونكاتيناسيون خليل، كيجي كتجمعها لينا محمد خليل بحال هكذا كتجمعها. الا كانت شي اسباس هنا مثلا غادير لك اسباس هنا، ما كانتش اسباس راه غادي تجمعهم لك كما هما. هذه هي الكونكاتيناسيون، هي هاد اللعيبه هادي شنو كدير، كتجمع لنا لي شين دو كاركتير. des opérateurs sur les chaînes concaténation. Remarque, n'oubliez pas de tenir en compte la priorité. يعني déjà هضرنا عليها حنا نشوفوها. la priorité des opérateurs، يعني بالنسبة لي زوبيراتور arithmétique عندنا أول حاجة كتاخد لا بريوريتي هي élévation à la puissance، هو داك الأس. يعني فين ما كنلقاوه كنسبقوه هو الأول، عاد كنشوفو لي زوبيراتور الآخرين. تابعو لا ملتيبليكاسيون مع لا ديفيزيون عندهم ميم بريوريتي، موديلو هو لو تخوازيام، وعاد عندنا سوستراكسيون مع لاديسيون عندهم حتى هما ميم بريوريتي ولكن هما الاخرى. عندنا هنا دوز اكزومبل باش نشرحو اكثر. فاش كتكتب البروغرام هكا سون بارونتيز جوج زائد جوج فوا 7 راه هي 16. راه ماشي شي واحد يجي يقول لي جوج زائد جوج هي 4 وعاد نضربها في 7 هي 28. لا، بيسي كيفهمها ولا ماشين بصفه عامه كتفهمها جوج في 7، لان هذا عنده الاسبقيه على الزائد. ها هي هذا هو جا هنا دوزيام مرتبه جوج، هذا جا في الاخر. يعني كيجي كيشد لنا جوج كيضربها في 7 عاد كيزيد عليها جوج، جوج في 7 14 زائد جوج اللي هي 16. فاش خفتي يكون عندك مشاكل اولا هادي خدم لي بارونتيز وتهنا مع راساتك. فاش كتخدم لي بارونتيز ما كيبقاش هذا المشكل. فاش كتخدم لي بارونتيز كيجي البروغرام كيفهم جوج زائد جوج هي 4 عاد كيضربها في 7، فهاد لوكا كتولي لنا 28. يعني جو بونس نكون توفقت في الشرح ديال هذا الدرس. يعني كما كتشوفوا لي فيديو شويه طوال، كنحاول انني ما ندوز حتى شي حاجه، كنحاول انني نعطيكم لو ماكسيموم. الدرس كنتمنى انكم تفرجوا فيه وتعاودوا تفرجوا فيه وتعاودوا تفرجوا فيه، لانه درس مهم بزاف وسيرتو لا بريوريتي خصكم تعرفوها. وان شاء الله في الدرس الجاي غادي ديال الالغوريثم غادي ندوزو ليكريتور ولا ليكتور، يعني غتعرفوهم. من بعد منهم ان شاء الله غادي نبداو نديرو دي زيكزارسيس شويه اللي معقولين، ويعني كيبان بانك كدير فيهم سميتو. وكما قلت اي اكزارسيس درنا في الالغوريثم غادي نخدموه في السي، وفاش يكون عندنا شي اكزارسيس مثلا جلوبال غنخدموه غنحاولوا نكتبوه بالالغوريثم عاد نكتبوه بالسي، يعني باش بنادم يكون عنده داك الصوره واضحه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.